شريك له. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك سالم؟ زين. زين ان شاء الله. والله الحمد لله. انت وين رايح اليوم؟ والله الصلاة. صلاة الجمعة؟ صلاة الجمعة. ايش قد صار لك تصلي الجمعة؟ والله من صغير صغير والكبير. من كنت صغير؟ صغير اصلي. اي. بعد ويا ابوي اصلي هنا. ولحد الان باقي. من حد هاي الصلاة. الوالد توفى لو بعده حي؟ لا، توفى. وبقيت انت كملت المسيرة. اي، هذا بقي مسيرة. كملها. اكملها. شو تقول ما يصلي الجمعة؟ شو تقول له؟ اقول له اجي نايمين الظهر. اي، قعدتهم شلون؟ اقعدهم، قل إيه. لهم تعالوا صلون، غصبا عليكم. لا، مو غصبا. لا، غصبا عليهم. ها. والله شوية ابو حاتم شوية. ايه. ها. ايه. خلنا على راسي. اريد انه هوسة حلوة. ها. هوسة حلوة. حلوة؟ إيه. يا الكوفة بن محمد، يا الكوفة بن محمد، يا الكوفة بن محمد، يا الكوفة. قاعد يصور، يلا لحظة لحظة، صير هيك يا اخي، صير هيك. نم الصلاة، نم الصلاة، نم الجماعة السيد سيد، ولا ترحب السيد والله، نم الجماعة، نم الجماعة، نم الجماعة. أنا أحب السيد، وهاي ترحب السيد.